هذه هي اللي كنت خايف منها، نجي ندير live يديروا لنا signal. هذه هي اللي كنت خايف منها يصرات. voilà، شفت كيف يا محمد؟ هذاك دوك تلقى موديل اخر، هذاك تاع ال carré هذاك، ديرهم على زوج يا محمد. non، ما تعليش، اقسم نص نص. ها هذوك اقسم نص نص، 6 6، 3 3، يعطيك الصحة. voilà، très bien. شفت كيفاه؟ زيد زيدني les modèles، مازالوا شفت الكراط المعمرين. دوك شفت الكراط المعمرين، قلت لك موديل واحد اخر. روح روح، عاود افتح الكراط المعمرين برك. شوف، انا بيا قلت لك باه ما تخلطناش عزيزي. 10، ايه مدام، 15000، 15، 15000. هذا وشني هذا؟ ال carré الكبير هذا تاع la série. سامحني، تشوف زيد هذيك وما تزيدش. عباك ولي تجي دي 6 6، فهمت؟ دوك يحولوا لداخل الطابله، دوك يحولوا الطابله لداخل. خاوتنا، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام ورحمة الله وبركاته، العزيز الغالي، ça va صاحبي؟ دينا عليكم امبارح هذا روج، نبدلوا لنا روج. شوف الهي خويا وش بقى، والله ما نكذب عليك، هم بقاو ربع باطات برك، هذا ما كان. خاوتنا، اللي كنت خايف منها راهي صرات. انا ندير ال live، انا نجي ندير live هما يديروا لنا signal. هذه اللي كنت خايف منها من قبل، عندها وقت ما صراتش، اليوم راهي حضرت، اليوم رانا طحنا فيها. لكن خاوتنا نتعاونوا، ديروا لنا partage و commentaire. خاوتي اللي راهم يتفرجوا فينا، اللي دخلوا معنا جدد، هذو الابالي اللي قدام هذوك ما يبارطاجي ما والو. نحوس اللي دخلوا معنا جدد في الصفحة يديروا لنا partage و commentaire. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. خليونا نعطوكم واش كاين واش ما كانش. كي تكمل ال live نحتاجك خالد. خالد عيط لي في ال 71، كي دوك تكمل ال live عيط لي في ال 71 في الجيزي خويا العزيز هكذا. خالد فوناس، تحياتنا لك العطيره، وناس سوق الحجر، سوق الحجر ورقله هكذا. يلا خاوتنا، les commentaires، خلونا نعطيكم واش كاين مور الكمين. بسم الله يا ربي العزيز. خاوتي العزاز، شوفوا معايا ال plat الكبير هذا، ال carré هذه راهي عاودت توفرت la série تاع خاوتنا، 24 pièces كيما هكذا، تسقى لكم 390 الف، 390 الف، 24 pièces. 24 pièces واش فيها؟ 6 plats كبير، وعندك مدام 6 plats صغير، وعندك 6 تاع deuxième plat. هذا الغاسي هذا كيما نقولوها deuxième plat تاع زيتو، لوبيا، حمص، ديري واش حبيتي. وعندك 6 من تاع الشوربه. اللي تحب تدي كيما نقولها بال série واحد، راهو روح نجبد الاسم والنقمه وقداه نسالك. روح روح، قلت لك روح روح، لاني قلت لك والله غنجبد الاسم والنقمه لهنا، وين تسكن و l'adresse واش تخدم وقداه نسالك، وما حبيتش تسلكني. روح. خاوتنا، ربع قطع كيما هكذا، ربع قطع كيما هكذا يسقى لكم 65000. اللي تحب تدي بربع قطع، اللي تحب تدي ان شاء الله باذن الله، اللي تحب تدي بالزوج سيريات، بالثلاثه، كيما تبغي مادام تدي هكذا. quantité راهي متوفرة، راهي كاينه. ال soupière ثاني خاوتنا، رانا كيما وعدناكم امبارح، قلنا لكم غدوه راهي كاينه وكاينه، جبناكم منها الله يبارك quantité. السعر تاعها ال soupière خاوتنا اركوبال هذيك قداه؟ افتح لي حبه خالي منير. 95 برك، هذا ما كان، 95 فقط. خاوتنا، soupière سومه تاعها باطل بلاش، السعر تاعها 95 الف، هذا ما كان. دعوه الخير برك ما عند المقبول خاوتنا، كي العادة والعوايد خاوتي. ربي يرزقنا ان شاء الله ربي الغيث النافع، رانا نتمناو خاوتنا ربي يرزقنا الغيث النافع. خاوتنا، soupière في ال carré، بسم الله ما شاء الله، هاي كي دايرة اركوبال ب 95 الف فقط، هذا ما كان، 95 ال quantité خاوتي، بسم الله ما شاء الله. راهو عاود 17500 خاوتنا، 17500، الحجم تاعو حجم كبير. زوج ب 35. عندنا هذا منا ثاني خاوتنا تاع deuxième plat، زوج ب 35. عندنا الموديل خاوتي هذا اللي بعناه ب 16000، هذا راهو ب 15000 خاوتي، هذا راهو 15000. OK، متوفر منه تاع الشربه تاع العراسه خاوتي، الحجم كبير هذا تاع عيله كيما نقولوها، هذا تاع عيله خاوتي هكذا، راهو معروف normalement، هذا حجم كبير، السعر تاعو 30000. ال quantité ثاني راهي متوفره، بسم الله ما شاء الله. نزيدو نجيوكم لهنا، بسم الله يا ربي، نزيدو نجيوكم لهنا les plats تاع ال four. رانا عاودنا وفرناكم الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، quantité كبيرة تاع الناس اكل تدي وتعمل الجميع هكذا. عمو خير الدين، صباح الخير، رانا حاضرين ناظرين، إيه. رانا حاضرين ناظرين الخير والخمير والتشومير. ربي يرزقك اختي العزيزة ان شاء الله، ربي يرزق الجميع وربي يرزق جميع من راهم شومر هكذا. خوتنا. ال plafond تاع 70,000 وتاع 65 كما قلنا لكم. ال arc cuisine français هذا كي العادة والعوايد تاع بيت فرنسا، تاع بيت بقبوقي بالطابع خاوتي. ها والله يبارك بالقريفه تاع بقبوقي. ها normalement ينحيو فرنسا من تحت يديروها بقبوقي. ها من بعد ندير لهم live والله غير اسمع، من بعد نديروا live وبارطاجيو لي ال live هذا باين حق بيت بقبوقي. ها نقول لهم نحيو لنا هذه la marque France هذه لهنا، هذه قلبوها بقبوقي بقبوقي. ها ديروها بق بقبق ولا بقبق، والله ينحيوها فرونس منا يكتبوها بقبق. اقسم بالله كيما الحكيك. ربي يجيب الخير ان شاء الله. يا سيدي هم ضحكوا فيها عجايز يا سيدي. ها عجبتهم. يا على بالي تبغي كيما نبغي انايا، على بالي تكرهوها. الله غالب، الله غالب، على بالي بلي تكرهوها كيما نكرهها انا، بصح الله غالب يا والله غالب يا والله غالب. 65,000 هذا حتى نهار تقريبا طيشيه. الساعة والديكور تاع 100,000 للأسف الشديد ما كانش. أي normalement العشية إن شاء الله عندنا بإذن الله، عندنا خلوطة تاع سلعة العشية، بالك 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 فيها خير إن شاء الله، بالك بإذن الله راهي فيها إن شاء الله. راهي فيها الساعة، مانيش على بالي، يا الساعة تاع 300,000 يا الساعة اللي جبناها البارح تاع 140,000، هكذا باه نكونوا متفاهمين. ارواحوا للجلفة ارجوك، ارواح تشوف نربحوك وما نخلولك والو بدون اشهار وتشومير. يا مخلوقه وكون يسمعوك العجايز وغير الزربي فاسي commentaire تاعك هذا، والله نديرلك signal العجايز اللي راه معايا هنا في الصفحة. Attention attention، اللهم لك الحمد والشكر حتى ترضى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يا والله يعطيكم ويرضيكم. خوتنا شوفوا لنا الصورة واضحة مش واضحه؟ راني شاك بلي شغل الصورة مش واضحه، وخاطرش les commentaires راهم ماشي يلحقوني بالاخر. المهم خوتنا les plats تاع ال four 65,000 وكاين 70,000 الحجم الكبير، 65 حجم كبير. Les modèles كامل كاين خوتنا، تاع الكيك تاع les quiches هذه، les modèles كل، ovale مدور، كلش les modèles كل. Série تاع الموس خوتنا، هاوش بقى لنا منها، بقاونا هذو ثلاث باطات الاخرين خوتي. بسم الله يا ربي. ال série تاع الموس راهي خلاص، هذا واش بقى لنا خاوتي. ال Multi Smart عقبناها قبيل normalement، ها واش بقى منها ثاني خاوتنا. ال Multi Smart راهي حاضره بقوة وبقوة ثانيه. Multi Smart منا وهكذا خاوتنا راكم تلقاو جميع الحوايج تاع ال Multi Smart، الفواره تاع ال friteuse، تلقاو كلش. اسوام خيالية خاوتنا. الكوكوطه ثاني خوتنا، ها واش بقى لنا منها، طرحنا منها الصباح الله يبارك بسم الله ما شاء الله quantité كبيره، ها واش بقى منها. الهاي ستار، كوكوطه الهاي ستار 350، وعندنا هذا الكحله 350 في 5 لتر و400 الف 7 لتر. وعندنا مدام يا بكا مدام، وعندنا في البيضة ثانية 400 الف خوتنا، 400 الف 6 لتر. ل 11 لتر راهي خلاص، بقاو غير ثلاث حبات خوتي، 650. وهذه وين راهي صابه؟ ما فهمتش درت لها هكذا. هذه 10 لترات 600 وهذه 650. يعاود لنا les prix برك. هذه تشيكي ما تبدل ما والو. هاي هذه منا 650 وهذه 600، هذا ما كان تربح. هذه واش مكتوبة اخي؟ مكتوبة 10 لتر هذه ولا عاد تشوف. المهم خاوتي العزاز راهي مريقله منظمة مكرمه، مرحبا بكم خوتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. L'électricien اروح اعطي له منا تشوز، درت احنا كرتوني خلاص. ارواح وليدي اروح اروح، خليني رايح نشارجي سلعه. اروح لمي الخامة جاب نطيشها في طريقي وني راح نشارجي سلعه، عندنا سلعه داخل دوكا. روح روح وليدي روح. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. Voilà ربي يعطيك ويرضيك اختي العزيزة. هذا واش نشتي والله غنشتي، لاني نخرج من ال live ندخل من بعد les commentaires، نقرا les commentaires تاعكم، surtout les commentaires ملاح الشابين هذوك تاع الادعية هذوك. ربي يحفظكم. وراه جا مولات الفيرما راهي حاضره، جاتها direct بالفرارج. ها راه جا مولات الفيرما، دخلتها دخله تاع فيرما صح. ها راه وجه مولات الفيرما دخلتها دخله تاع فيرما direct. ربي يحفظك. فرارج direct. ها الدجاج راه 46 فمخلوقه. هذه باينة عندها. او ساعدينا، راه وجه مولات الفيرما ساعدينا في الدجاج. الدجاج ولا غير 46 فحمودي. خوتنا مرحبا بكم، تحياتنا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح ريق لنا الطبسي داخل.